علاج الشخير. لعلاج الشخير، وإذا بهمكم أو بتعرفوا أشخاص بيطلعوا صوت مزعج أثناء النوم وبدك تخلصوا من صوته، إذا حابين تعرفوا حل مشكلة الشخير، اعملوا لنا سبسكرايب اشتراك على قناة فادي عساف الاختصاص البديل على اليوتيوب. وتعال خلنا نحكي لكم. السلام عليكم. كما قال الشاعر: هو الطب المبارك من قديم، رجاه الناس إحسانا فجادا، فيا هذا الطبيب إليك شعري، على التمييز نصبا والمنادى، لقد شرفت عن غير كثيرا، كما رمضان شرف عن جمادى. اليوم موضوعنا راح يكون عن حل مشكلة الشخير. إذا حابين تعرفوا العلاج وحل المشكلة، خلينا نسمع هالصوت أولا. يا اخوان الله يعينكم على هالصوت، يعني هذا الصوت مش ضايل غير اني احطه نغمة على موبايلي، او بنصح الناس او الاشخاص اللي عندهم واحد زي هيك ما ينام جنبه، يطلع على السطوح عند الخزانات المي ينام. العلاج هو كالتالي: بجيب حبة جزر، وبجيب حبة ليمون، بغسلهم بشكل جيد، بقطعهم إلى قطع صغيرة بقشورهم، وبجيب وبضيف عليهن قطعة زنجبيل مبروشة، و3 أعواد قرنفل. بجيب لتر مي، بضيفهن على لتر المي، بغليهن لمدة 15 دقيقة، ثم بصفيهن وبحفظهن بقطرميز أو إناء زجاجي، وبضعها بالثلاجة أو البراد لمدة يوم كامل. ثم باخذ طريقة الاستعمال: باخذ 3 ملاعق كبيرة قبل النوم بساعة، بستمر عليها حتى أشعر بتحسن إنه الشخير خف بشكل ملحوظ. طبعا غير هيك أثناء هذا العلاج بحاول أغير من وضعية النوم، يعني وضعية النوم اللي أنا متعود عليها بحاول أغير هاي الوضعية، أو إنه أرفع مخدات عالية. الأسباب إنه الشخير هو بسبب إنه تكون لحمية في الأنف. كثير ناس بيعملوا عمليات إزالة هاي اللحمية بس، ولكن بترجع لهم بعد فترة، لأن هي عبارة عن نسيج من الالتهابات. فذلك يا إخوان مارسوا على هذا العلاج وعلى تغيير الوضعية، وبإذن الله تعالى راح تشعر بفرق وتحسن ملحوظ مع الأيام، وإنه هذا الصوت المزعج يختفى بشكل تدريجي، ويرجع الحب والعلاقات أقوى من أول، خاصة إنه الشخير وبسبب إزعاج وكذا بجوز تخرب العلاقات فيما بينهم. فلذلك إذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا سبسكرايب اشتراك على قناتي على اليوتيوب اسمها فادي عساف، فضلا وليس أمرا، ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسونا دعوة من القلب في هذه الأيام الفضيلة في آخر أيام رمضان، والسلام عليكم.